سعاد حسين، رئاسة مشتركة لبلدية تردس. طبعا اليوم اتخذنا من مدرسة نازك الملائكة مكان تحضيرا لا سمح الله إذا صار في إصابات كورونا في مكان جاهز معقم من قبل بلدية تربسية ولجنة الصحة. إجراءات احترازية لعدم خطورة هالمرض، وطبعا مساهمة من بلدية تربسبير، طبعا الأندام كامل مع أعمال النظافة مع لجنة الصحة. قمنا بتنظيف المقر المكان استقبال حالات لا سمح الله إذا وجدت حالات كورونا بهذا المكان. يتم أول شيء تنظيف المكان، بعدين تجي لجنة الصحة تعقيم المكان. إن شاء الله إنه هالمرض يكون فعلا ينحصر بمكانات وبعيد عن مناطقنا وعن سوريا بأكملها إن شاء الله. بداية navê me Munîr Hisên Hesen, zabtê belediya Tirbespiyê, em xêrhatina qenata star dikin û em hemla belediyê me dest medresa Nazik Melaîka kiriye, 16 ededê xurfa 16 xurfene, şiştnêre û piştî şiştnêre em ê biaqimênin û istiqbal ê ku merada korona bîkevê, em nake istiqbala yî bikin, em bixine va xurfa de heta ku hetibê û em teşekurê ji qenata star dikin û spas ji we hemû.